أليزي السلام عليكم ورحمة الله. تلاميذتنا مرحبا بكم مرة أخرى في الحصة الثالثة من لا ريفيزيون، مراجعة فقط، مراجعة مازال ما بدينا دروس جداد. ندوزو هادشي ديال برومي باك ديال الدورة الأولى لي فيغار دو ستيل. كنا درنا في الحصة الأولى لا كومباريزون، الحصة الثانية لا ميتافور إي لا غراداسيون، والحصة الثالثة إن شاء الله غنديرو لونتيتيز إي لوكسيمون. انتبهوا معايا، هذا بزاف عنده العلاقه بلو ديرني جور دان كونداني، وعرفتوا هذه الروايه والصعوبه ديالها في لي فيغار دو ستيل. انتبهوا معايا، الله يجازيكم بخير. اللي ما فهم غنشرحوا بالبساطه حتى تفهم هاد لي فيغار دو ستيل كاملين. تقريبا كاين 11 فيغار دو ستيل، فكل واحد غنعطيه وقته حتى تفهموا ان شاء الله. لونتيتيز كلهم هادو داخلين في واحد لي فيغار كيتسمى لوبوزيسيون. لوبوزيسيون هو التضاد. تضاد فيه l'antithèse et l'oxymore كلهم. L'antithèse présente l'opposition، تضاد ضد يعني A contre B، والoxymore حتى هو فيه A contre B. كيفاش غنفرقوهم؟ سهل، خصكم تعرفوا طريقة باش تفرقوا بين l'antithèse والoxymore. هو خصني نعرف لا ديفينيسيون ديال l'antithèse ونعرف l'oxymore حتى هو التعريف ديالو. L'antithèse présente l'opposition، تضاد، ان كونتراست، تضاد تاعو. هذا هو التعريف ديالو في الديكسيونير ديال لي فيغار دو ستيل. اون رابروش دو تيرم دو سونس كونتراديكتوار، نقارن كلمتين متضادتين، يعني دون دو زيدي اوبوزي، فكرتين متضادتين. يعني كنقارن كلمتين، دو مو دو سونس كونتراديكتوار، ا كونتر ديالها بي، ا كاينه في واحد لا فراز و بي كاينه في واحد لا فراز. فإلا كانوا متباعدين كيتسمى لونتيتيز، كانوا متقاربين كتسمى لوكسيمون. غنشوفوا ليكزومبل. كنا درنا هاد ليكزومبل هو sur le tableau noir du malheur, la première phrase. Sur le tableau noir du malheur, hein, il dessine le visage du bonheur. Il dessine le visage du bonheur. إذن عندي هنا deux phrases, deux propositions. La proposition c'est une phrase اللي فيها un seul verbe. لكن هنا la première phrase et la deuxième phrase اش فيها؟ إذن la première phrase فيها هاد اللون الصفر malheur، الحزن. و deuxième phrase فيها bonheur. في لوحة سوداء ديال الحزن هادي رسم واحد لو فيزاج ديال السعادة. إذا عندي دو مو دو سونس كونتراديكتوار، الحزن malheur et bonheur السعادة. إذا دو مو دو سونس كونتراديكتوار. Par exemple, les phrases suivantes. Le père avare, fils prodigue. Le père avare، الأب بخيل قرزاز، كما عندنا في بعض الآباء يكونوا بخلاء، ولكن تيسلط عليهم الله ولادهم بروديك، مسرفين. كتلقاهم كيخسروا الفلوس ديالهم في بلايص اخرين الى اخره. Le père avare، le fils prodigue، الأب بخيل، الابن مسرف. C'est une phrase l'antithèse. علاش؟ avare ها هو في الجملة ديال الفاعل ديالها لو بير، اي بروديك على لو فيس، يعني كل وحده عندها لو سوجي ديالها، الفاعل ديالها. كاين 3 تيب ديال لونتيتيز، 3 تيب اللي كاين. جوكستابوزيسيون ها هو، ديما الا شفتوا جوكستابوزيسيون عرفتوا واش علامة الترقيم. لا بروميير فراز اللي فيها الكلمة تيرم دو سونس كونتراديكتوار يعني بوحدها. دوزيام فراز اللي فيها سونس كونتراديكتوار الثانية. فرقتهم فاصلة، أي علامة ترقيم فرقت لا بروميير فراز ولا دوزيام فراز كتسمى لونتيتيز جوكستابوزي. لونتيتيز جوكستابوزي. دوزيام تيب كيتسمى ان homme noir monté sur un cheval blanc، إنسان أسود يركب على حصان أبيض. إذا سيت اون فراز لونتيتيز. علاش؟ إذا نوار مشات مع لوم، و بلون
مشات مع الشوفال. اذا كاينه واحد الاداه كورديناسيون. اي رابطه كتقسم لا بروميير فراز مع لا دوزيام فراز كتسمى كوردوني ولا كورديناسيون. اذا الاولى لونتيتي جوكستابوزيسيون هي اللي كتقسم لا بروميير فراز مع لا دوزيام فراز علامه الترقيم. كورديناسيون اي رابطه هنا سور ولا اي لي كونجونكسيون دو كورديناسيون او اي رابطه اي اكسيتيرا اللي كتقسم بين لا بروميير فراز الى دوزيام. و السيميتريك الا ما كانتش جوكستابوزي ماشي كوردوني كتسمى السيميتريك وزنيه. جو دي سون فيفونت نزلت حيه انا والسيجور دي مور يوم الاموات. سوفوكل هذا اللي كتب اصلا لو بروميي اكريفان لو دراماتورج ديال الروايه ديال المسرحيه أنتيغون الاول اللي كتبها قبل جون انويل. اذا هادو هما لي 3 تيب ديال لي فراز اللي كاين. غنشوفوا ليكزارسيس كنا درناه. ليكزارسيس هنا سوليني لي زونتيتيز اي انديكي واش جوكستابوزيسيون كورديناسيون اي سيميتريك. اذا هنا غنشوفوا لي زيكزامبل اللي كنا خدمنا في الروايات اللي تحتو. بزاف فيكتور هيغو كتشوفوا لو ديرني جو راكون سي لوي كي بون اي موا كي سوي موفي. الا كنتو نتوما زوين انا خايب. كان عندي هنا لا فراز سي اون فراز لونتيتيز حيت كاينه بون زوين خايب. شكون بون؟ نتوما انت. لوي شكون خايب؟ انا. اذا موفي مع بون لونتيتيز شكون جمعتهم؟ اذا سي كورديناسيون حيت كاينه هاد او تي لي كونجونكسيون دو كورديناسيون. فيكتوري يقول لا فراز سويفونت il est aussi haut الا كنتي انت في الفوق que tu es bas. انا في التحت انت الا كان هو في الفوق يعني الاخر لتحت. هنا كيهضر على الديريكتور اكسيتيرا. اذا عندي لا فراز هو على با الاسفل دي aussi que conjonction الروابط اللي كتجمعهم هنا de comparaison. اذا coordination الروابط aussi que c'est les conjonctions ديال comparaison روابط ديال المقارنه. La phrase suivante Antigone j'ai le mauvais rôle et tu as le bon. اذا عندك انت الدور زوين انا عندي الخايب. اذا mauvais مع bon. لا فراز هنا كاينه او تي conjonction même chose. غنشوفوا هذه proverbe فرنسي حكمه فرنسيه. سي جو ني سافي الا عرفوا الشباب هادشي اللي كيديروا لا في سبوب. يعني هذا يقولوا الشباب اللي كيقولوا عارفين كلشي ولكن داكشي اللي عارفين راه بناوه الشيوخ كبار ناس قدام. مثلا هذا تيقولوا الفرنسيين لا جونيس لا فيس. اذا عندي هنا جوكستابوزي اكسيتيرا. اذا تري بيان هذا هو تقريبا لونتيتيز كلمتين متضادتين متباعدتين على الاولى والثانيه. لوكسيمور هو لا ميم ديفينيسيون ولكن متقاربين. ressemble à l'antithèse يشبه l'antithèse. كنقولوا كلمتين متضادتين متقاربتين في فاعل واحد. on rapproche deux termes de sens contradictoire l'antithèque et le réunit deux termes de sens وحده par exemple يعني كتكون متقاربين. الكلمه الاولى contradictoire مع الثانيه. par exemple ملي قال في le condamné à mort الصباح le soleil noir. هنا في كاين تضاد الشمس كحله لان خصنا نخرجوا لي سامبوليزاسيون رمزيه. فالشمس هنا كان الصباح كان الضوء كان كنخرجوا منه معاني اخرى. ونوار كان الليل كان الى اخره. فهنا كتجتمع كلمتين متضادة يعني الصباح نيت ولكن كحل حيت كيعني الاعدام. illustre inconnu مشهور ولكنه مجهول. شي واحد مشهور في الاغاني ولكن مجهول في التاريخ ديال الاغاني ما عندوش شي تاريخ كبير. باغ اكزومبل هذا ان illustre مشهور ولكن مجهول. شفنا لي زيكزامبل. silence assourdissant صمت جمع الصمت ولكنه منطوق. يعني الصمت منطوق. باغ اكزومبل الوالده كنا درنا هاد ليكزومبل بانك كل نهار كتطلب الوالده عطيني 2 دراهم كتمشي تقول لك فوق الثلاجه نهار الاول نهار الثاني الوالده درهم 2 دراهم فوق الثلاجه نهار الثالث ما هضراتش. ولكن اكزاكتومون عرفتي بان فوق الثلاجه هذا سي ان سيلونس اسورديسون منطوق. يعني معروف لا ريبونس ديال هاد الام.
ان مور فيفون انسان ميت ولكنه حي. انسان ميت في القبر ولكن حي في الثقافه ديالو، حي في الكتوبه ديالو. نقولها بحال احمد السفريوي اللي مات وباقي كنقراو الروايات ديالو، باقي حي الحياه ديالو. لان هادو كلهم لوكسيمور. لوكسيمور الكلمه الاولى كتكون حدا الثانيه، كتفرقهم غير رابطه ولا شي تيغي الى اخره. وهاد الانواع ديال لوكسيمور يقدر يكون ماشي بالضبط يكون لو نون مع لو نون ولا لو فيرب مع لو فيرب، لا، يقدر تكون مثلا لو نون مع لادجيكتيف. لو سولي نوار اللي شفنا ها هي، يقدر يكون لو فيرب مع لادفيرب. لي زوم ديسبري، الرجال ديال الروح. السهات يسرعون ببطء. اذا السهات ها لو فيرب مع لادفيرب. اذا غير كنشوف دو مو كلمتين يقدر يكونوا مختلفين، اذا كتسمى لوكسيمور. لوكسيمور هو هذا. كنا درنا لي زيكزيرسيس اللي كان تحط في الروايات، نشوف واحد. باغ اكزومبل لي فرير انمي اونتيغون، الاخوه الاعداء. ايتيوك لي بولينيس، خوت دابزو على العرش. لي فرير انمي سون اونترتويي، دابزو ماتو تقاتلو وماتو في اللفان. اذا هذه كلمه تسمى لوكسيمور. باغ اكزومبل سو بروي سور، هذا الصداع مثلا، ازعاج. الاصم معرفناش، كاين الصداع ولكن معرفناش النوع ديال لي كري ديال الغوات كو جونطون دو كونداني نهار ديال الاعدام. اون فيريتي، حقيقه، لو جور سومبر، الصباح مظلم. اي لو بان نوار، الماكله كحله ناشفه. هنا كاين لوكسيمور الصباح. افيك ان بوتي سورير تريست، بابتسامه حزينه. السورير فهي الاجابه ايجابيه، تريست هي حزينه. هذا كلشي هادو سو سون لي زيكزامبل ديال هذا لوكسيمور اي لونتيتيز. خصنا نعرف المعنى. ما كاينش المعنى ما يمكنش تجاوب على لوكسيمور. لوكسيمور لابد تعرف السونس ديال الكلمات. لونتيتيز سهل، هو لونتيتيز كيكون بزاف لي مو ساهلين، مي لوكسيمور كيكون شويه سامبوليزاسيون الرمزيه. لي نوي بلونش، لي نوي بلونش، لي نوي هو الليل اسود، بلونش يعني دوزات لا عيشها. غادي نمشي لسيدي علي بوغال، دوزات ليالي الا باسي اجي تتأوه كتغوت. ملي قالت لي على لي جوانتور، المفاصل، لي جامب الى اخره، كدرها قبل ما تمشي لسيدي علي بوغال. عطات لي زارغيمون بور كونفانكر لالا زبيده دو مونتي، يلا نطلعو تو لي تخوا سيت ابريميدي لا اسيدي علي بوغال، نطلعو باش نشوفو سيدي علي بوغال. وانا قنعتها في لافان ملي قالت ليها كنت مريضه الى اخره. هذا هو تقريبا الدرس ديال لوكسيمور اي لونتيتيز، في اطار ان شاء الله الدرس الرابع باش نكملو هاد لي فيغور دوستين. والله يوفقكم، والسلام عليكم.